السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا في حلقة مسلسلكم شيق ورائع، مسلسل بحر الظلام. حلقة زوينة بزاف. غادي نشوفوا غيث من بعد ما اتصل بالشرطة، غادي نشوفوا نجيب غادي يغوت عليه، غادي يقول لي اخر مرة. غادي نشوف بزاف ديال الاحداث اللي غادي يوقعوا، نفس اللي غادي ترجع للقصر، غادي نشوفوا كيفاش غادي يرحبوا به الا عكوستها اللي غادي تكون هي المستقبلية. المهم غادي الشرطة وغادي تقول ليها رجعتي، علاش رجعتي؟ المهم بدات كتغوت عليها، كلشي غيرحب بها، كلشي غادي يقول لها على راسنا وعينينا نتيا. ومن بعد مصطفى غادي يطلب منها السماحة، ولكن هي غتقول ليه حتى انت سمح لي يا خويا، بسبابي وبسبب ولدي ضربوك بالرصاص. وهنا طبيعة الحال ما غاديش تسكت ليها الام ديال مصطفى. وغادي نشوف اسيه غادي تقول لها قنبلة. المهم راكم عارفين اسيه. وغادي نشوفوا هنايا طاهر اللي غادي يقول لها جي دخلي للغرفة ديالي باش تشوفيها. بداو كيهضروا، غادي نشوفوا كيفاش غادي يضربوا قدام السيد المهم الفقيه، وغادي يهزها قدامه، وغادي يشوفوا غادي يتصدموا هنايا، غادي يغوت عليهم. وغادي نشوف طاهر من بعد ما صباح الحال بدا كيقلب على غيث، لا هو لا خالو لا رجال ديالهم لا هذاك الشرطي. المهم كاملين كيقلبوا، وغادي يلقاو هذاك التسجيل اللي غيصيفطوهم ليه واحد البوليسي، غادي يقول ليه واش هادي الصوت ديال هذاك الغيث، غادي يقول ليه وغادي يفرحوا بزاف، وحتى نفس غادي تفرح من بعد ما غادي تسمع بلي لقات ولدها. ولكن للاسف غادي يعرفوا بلي هربوا به حيت مصطفى هو اللي يعلمهم. وغادي نشوفوا بزاف ديال الاحداث اللي غادي تشوفوهم معايا، وغادي نشرحهم لكم دقيقة بدقيقة ان شاء الله. كنتمنى غير ما تنسونيش من لايك واشتركوا في القناة فضلا وليس امرا.